Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour à tous. Alors, comme vous voyez, on va faire la visite communicative, la première séquence dans un projet, dans un document historique. راح نشوفوا الأولى شوفوا هذا لو تكست تاعنا. شوفوا راح نديرو نشوفوا اكزاكتومون راهي ما كانش بزاف يعني كانش بزاف لي دات بزاف. هنا راه يستعمل لي نون بروبر هاهم. يمدد لي زانفورماسيون. شوفوا هنا لي زادجيكتيف اسكو il a utilisé يعني دي موداليزاتور ما كانش لي موداليزاتور. اسكو راهو حاضر نو ماهوش حاضر. ما كانش جو ما كانش شنو ما كانش موداليزاتور ما يقولش باغ اكزومبل اتروس دونجوروز ماشي دونجوروز يقول سوفاج سون بيتيي ولا يقول ان هيرو ولا يقول لا دينيتي يعني ما يستعملش هذوك الكلمات اللي راهو ليك عادي راه يمد غير في المعلومات. راه يمد غير في المعلومات. شوفوا لو بروميي بريموتي دو بوليتيك هاهو. شوفوا يستعمل لا دات لي نون بروبر باش قد ما يستعملهم. شوفوا لا فراز نومينال راهي ها شوفوا لي ليو بزاف ما مش بزاف بصح المهم هو يستعمل فيهم. هنا لا فيزيت تاعنا سي انفورمي يعني donner des informations sur le congrès de la Somme. Bon, نروحو دوك نشوفو لا فيزي الاخرى. لا فيزي تاعنا الاخرى هي شوفوا هو نفسها كيف بصح هناك شغل بزاف يستعمل الارقام. شوفوا لي ستاتستيك يستعمل لي ستاتستيك. هنايا مادام استعمل بزاف هادو لي ستاتستيك alors هنا il explique. alors هنا c'est expliqué. alors راح نقدروا دوكا نوريو لكم واحد ليكسبليكاسيون بطريقه واحده اخرى. شوفوا كيما هنا في لا كونكيت دو لا كابيلي راه يليكسبليك يعني كومون يعني لي تروب فرونسي يعني اون كونكي لا كابيلي. شوفوا هنايا كاين دي زاكسيون. شوفوها لي تروب فرونسي كي تيتي زوزو و اللي تي كونسونطري الاسكالادير هنايا بروميير كريت اوكوبي بار لي بني راتن enlevèrent les villages où اسمه هنا راه يشرح يورينا كيفاش داروا هادو لي تروب هادو لي ديفيزيون هادو كيفاش داروا كيفاش ils ont capturé هذه اسمها لا لانسومر. هذه سي اكسبليكي ثاني. راح نعطيكم ثاني لا تخوازيام فيزي اللي تقدر تكون في البرومي بروجي. تقدر تكون عندنا انفورمي اي هنايا ماشي روندر اوماج مي انفورمي اي attendez يعني نسيتها اي كوميموري. سمحوا لي بك الله غالب مع لونجسترمون. الو اي كوميموري لا كوميموراسيون هي كي شغل تعاودوا فيغ فيفر هذاك ليفينمون كي شغل tu vas fêter لانيفرسير هذاك تاع ليفينمون هذاك شغل راح تعاود تحيي كيما لانيفرسير يعني نهار تلحق لا دات هذيك بالذات رايح تعاود تحييها كيما هنايا. شوفوا هاو هضر لكم سي الفو لاندي 19 مارس. هنا شوفوا 19 مارس و 18 مارس. شوفوا هنايا مارس ماشي شرط 18 بصح عندنا لو موا هذاك ها ولا كيما نقولوا 1 نوفمبر نلقاو 31 اكتوبر صافي. هنا توجور كي تشوفوا لو تكست تاعكم شوفوا الفوق على واش راهو يهضر وشوفوا لتحت اذا كانوا نفس الشهر صافي هنا كوميموري. بون راح تلقاو كلمات واحد اخرين كيما انيفرسير راح تلقاو كيما سيليبري رابلي لا دات باغ اكزومبل فيتي. بون راح نديرو ان بتي رابيل. الو حنا انفورمي دوني دي انفورماسيون سور هذه تكون l'objectivité de l'auteur, la nominalisation, les mots techniques, historique et tout, les indicateurs de temps autonomes,
عندنا on impersonnel, on indéfini, il impersonnel, l'absence de modalisateur يعني ما كانش هذوك لي زادجيكتيف اللي يبينوا لنا باللي راهو ليك متاثر ولا راهو ليك لي بروسيدي ديكسبليكاسيون كيما لا ديفينيسيون لينوميراسيون لي فراز ديكلاراتيف الى لي فراز افيرماتيف اللي ما فيهمش نيغاسيون وتلقاو لي سيغل هذوك اللي كنا شرحناهم. عندنا انفورمي اكسبليكي ولا دوني دي زانفورماسيون دي زيكسبليكاسيون سور كيف نفس الشيء بصح برك باغ اكزومبل نقدروا نلقاو دي فوتو نقدروا نلقاو لي دات بزاف لي دات يكونوا في زوجه بصح هنا يكونوا بزاف ويكونوا معاهم لي ستاتيستيك يعني الارقام بزاف ونفس وتلقاو باغ اكزومبل لي بارونتيز تلقاو لارشيف هذوك هذا ما كان ونشوفوا من بعد الكوميموري هاو كوميموري هاي ليك نلقاو باغ اكزومبل لي مو كوم سيليبري فيتي رابلي انيفرسير ونلقاو كيما شرحت لكم هذيك لا دات. ان شاء الله تكونوا فهمتوني مليح. خليكم نقول لكم سلام.